صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمناكم تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كما كتشوفوا غبرت عليكم لظروف صحية وشخصيه. المهم انا البارح جيت العروبية لواحد المناسبه، واحد الصداقه. المهم كما كتشوفوا واحد صداقه. المهم هاد الناس كيجيو الام ديالي وعيطوا لنا وداك الشيء، وقلت علاش ما نمشيش معاهم عندهم زعما، وفي نفس الوقت غادي نبارطاجي معاكم وهاد الاجواء الزوينة اللي كتصبح على الصباح، جو واعر واعر ديال العروبية في الصراحة. خليكم معايا. المهم كما كتشوفوا هما الوليدات كيلعبوا الصغار، ما يمكنليش نبينهم. كما كتشوفوا هاد القطيطه راه كنت جيت واحد المرة وصورتها معاكم، كانت مازال صغيرة وكانوا عندها جويجات ديال الوليدات وداك الشيء، وحيده ما عرف فين داروها وبقات معاهم هاد القطيطه هادي، وحيده صغيرة. هي دابا كترضع مع امها. كانت كتهرب مني mais دابا ما بقاتش كتهرب. اج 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 هاك هاك صافي، ما خليتهاش ترضع. المهم كاين في هاد المرحه هكا. المهم راه كيف ما كنت شاركتو معاكم شحال هادي، شوفوا شحال زوين. وكاينه هادي هنايا الشيبة اللي هي بلديه وزوينه. عرفتوا الريحة ديالها كتحمق الريحة ديال هاد الشيبة، يعني ماشي يعني كتشرى ماشي بلايص ماشي هما هادوك. المهم كابره دايرينها في بليصه نقيقيه. ولكن في الصراحة الاجواء ديال العروبية زوينة زوينة بزاف، الهدوء، الهواء نقي، كلشي فيها زوين. انا شخصيا في الصراحة كتعجبني العروبية بزاف بزاف. صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم مزيان؟ المهم كيف ما وعدتكم قلت لكم انني عندي واحد الجلابه شديتها من عند شي وحده هي كنعرفها وديك الشيء رغباتني. هاد الجلابه مخدومة، هاد الجلابه مخدومة بالبرشمان كما كتشوفوها نتوما، مخدومة بالبرشمان. هذا الوسط ديال الجلابه في الوجه. هي بغاتها دابا كما كتشوفوا دابا ال motif ديال الثوب فيه هاد الدويورات باللون مغلوق، اللون مغلوق ديال هاد الجلابه فيه هاد الدويورات. قالت لي خاصني شي رشمه اللي تجيني مع هاد الشكل ديال ال motif ديال الثوب. donc انا بقيت نقلب وديك الشيء عندي وهادي اختاريت لها هاد الرشمه هادي باش تجي assortie مع الجلابه. جات وريده، هي هاد الوريده موالفه نخدمها لشي وحده ولا هكا بلون واحد. donc هادي منين جات الثوب فيه هكا قلت لها هاد الدويوره هادي د الوسط القلب ديال الورده نديروه باللون مغلوق، وعاد هادي نديروها باللون عادي ديال الجلابه. صافي عجبها الحال حيت اقترحت عليها هاد الشكل. صافي قالت لك مولاتها، قالت لها خصني في وسط البرشمان تجي طرزه من لهنا حتى لهنا. المهم هكاك واحد 40 سنتيم وديك الشيء. صافي هي هادي جات 40 سنتيم. هانتوما هادي جاي الثوب، غنقول لكم جاية اللون كيفاش مخدومة، كيفاش غنخدمو. هادي جاية على هذا، على هاد البرشمان قاصح، ما كتبغيش ليبره تدخل في الثوب. donc منين هذا ما عنديش كيفاش نرشمها على الثوب، درت لها هاد ال voile. المهم ها نتوما راه خدمتها على هاد ال voile هذا، هاد ال voile هذا، هاد الثوب اللي كتشوفوه هكا، ولكن راه كنزولوه، كنحاولوا نزولوه بهاد اللقاط ديال الحجبان وديك الشيء. المهم انا هاد الخدمة هذه اللي كتشوفوا اللي ملساه هكا راه déjà بارطاجيتها معاكم في التعلام، ولكن هذه كيفاش مخدومة هكا في الورده كتبعوا على الرشمه وصافي. donc قلت خليت واحد الطريف exprès، خليت هاد الطريف هذا هكا. دابا ان شاء الله غادي نخدمو قدامكم. وخليت انا اللي مازال ما درتش معاكم في التعلام هو هاد قلب الورده هذه، ها نتوما شوفوا كيقولوا له les brides. المهم هاد الغرزه هذه ديال les brides هي ان شاء الله انا خليت هنايا شي شوية، ولكن واخا هكاك دابا غتشوفوا معايا كنخدم هاد الجلابه ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد les brides في الثوب ديال التعلام، الطريقة ديالو كيفاش وكل شيء. المهم خليكم معايا، انا غادي نقلب التليفون اللي عندي هنايا نخدم وتشوفوا كيفاش غادي نكمل هاد الوريده هادي وكيفاش غادي نزول ان شاء الله حتى هاد ال voile. وكنتمنى يعجبكم هاد الشيء وتستافدوا معايا. المهم انا درت الخيط في ليبرا، كما كتشوفوا هاد الوريده هادي دابا مخدومة وبقات لي غير هادي. انا نبارطاجي معكم كيفاش كنخدم. المهم هادي راه درتو معكم في الدرس نيت اللي كنت درتو داك المرة، كنخدمو بحال هكا. المهم انا كنخدم بالخيط محلول بالحرير محلول. هانتوما درتو على 3 باش درت له هاد السريفه هادي، حيت هاد الثوب هذا جاي رهيف وفي شكل ما كتبغيش دوز هذا حيت رقيقه بزاف. المهم هذه هي الخدمة. المهم راه كنخدم غير في شكل شاده التليفون بواحد هذا مصاب هادشي يبان لكم مزيان. المهم ها نتوما غادي نبدا معكم الخدمة. انا كنخدم بحال هكا كتجيني ساهله. كندير يدي من تحت، هاد اليد هادي الشمال كنديرها من تحت المرمى، وهادي كنخليها من فوق المرمى هكذا، وكنمشي كنخدم مزيان هكا. هذه هي الغرزه ديال الساتان. الا مشيتو رجعتوا لذاك الفيديو اللي درت معاكم الاخير راني درت فيها هاد الغرزه ديال ساتان. المهم البنات انا راني منزله المرمى على الطبلة، هي normalement كنكون شاداها المرمى برجلي، فهكا جاياني مأدبة، يعني كنبغي نفسر لكم بالضبط كيفاش نخدم، وكتجيني هكذا معذبة بزاف. عاوتاني نبداو هاد الجهة هادي، وهنايا هاد البليصات هادو اللي خاويين هادي وهادي كنديروا فيهم هاد العقدة الفرنسية، وهنايا في الوسط هذا les brides. المهم هي خص الهدف الواحد هي انها الغرزه تمشي مقاده. والخيط والحرير، علاش حنا كنخدموا بالحرير الطرز الرباطي؟ باش كيجي عاطي داك ال brillant. ها نتوما شوفوا انا هي كنوريكم الطريقة، راه ما جالساش هي هذيك في ال position، هو هذاك الخدمة. المهم كتبقاو غاديين هكا مع الرشمه، كتبقاو غاديين معاها كيف ما دارت الرشمه كدوروا معاها. المهم ها نتوما كما كتشوفوا كنزل الخدمة كي كتشوفوا هكا عاطيه ال brillant ديال الحرير. المهم انا نسالي معكم هذا الخيط، نسالي هذا الخيط هذا وغادي نصايب معكم هاد les brides كيفاش الطريقة، وان شاء الله غادي نعاود لكم في داك الثوب اللي دايرة لكم ديال دروس في الطرز. ان شاء الله غادي نبدا معكم هاد les brides وغندير لكم في نهار واحد في نفس الوقت les brides وهاد العقدة الفرنسية ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا دابا غادي نبدا معكم هاد les brides. المهم واخا معذبة في الصراحة هاد الجلابه معذبة ماشي مشكل، شاركتها معكم. المهم انا كنت كنوعدكم كنقول لكم اي حاجة شديتها في الخدمة ولا شي حاجة بحال هكا راه غادي نبقى نبارطاجيها معكم. المهم غير تشوفوا الطريقة كيفاش غادي ندير لهاد les brides. صافي كنديروا الليبره هكا، غادي نبدا هادي. انا خرجت الخيط من هنا غادي نديرو هنايا. عرفتوا ما تديوش على هاد الخدمة هادي حيت راه كنخدم على هنايا. هاد البلاصة هادي كي كتشوفوا راه فيها هابطة حتى الارض، داك البرشمان عرفتوا قاصح قاصح بزاف. المهم انا هي ندير لكم الطريقة كيفاش، ومن بعد انا غادي نزول ال voile، تشوفوني كيفاش كنزول ال voile وغادي نوريكم الطريقة كيفاش الكماله ديال هاد الجليلبه. المهم كنبقاو ندورو. صافي كنبقاو ندورو هكذا هكذا. القياس ديال هاد المسافة اللي من لهنا لهنا هانتوما، وكنجروا الخيط هكذا هكذا، كنجروا الحرير صافي، وكندفعوا بهاد الصبع هكا صافي. كتجي لي بغيده هي هذه. انا نعاود اخرى معاكم، نديرها قريبه احسن. هانتوما غادي نعاود اخرى باش هادي عاد غادي تكحز في الاتجاه الاخر هكا، غادي تجي هكا. نعاود اخرى نديرها هنا هكذا، عاوتاني ندخلوا ليبره من هنا ونوليو نضربوها في هاد الغرزه الاولى اللي درناها هي هادي، هي هادي صافي. عاوتاني كنلويو هكا، كتلوي هكا هكا في ليبره، كتلويوها هكا القياس هانتوما، وكتجروا هكا. صافي كتجروها بحال هكا. هانتوما شوفوا كيفاش جات هادي هكذا. صافي مازال نزيدو وحيده هنا صغيرة، وغنصوب هادو من هنا لهنا، من هنا لهنا هكا، وغنكمل هاد الغصين هكا كما هذا كما كتشوفوا هذا. وغندير معكم واحد الخويط فيه هاد العقدة الفرنسية، ولكن راه واخا هكاك غادي نبارطاجي معكم في الثوب ديال الخدمة هكا هنا. المهم انا نزول هذا هاد الخيط، نزول هاد الخيط وغندير معكم خيط اخر. هانتوما غتشوفوا معايا كيفاش كندير لهاد العقدة الفرنسية هادي هكا. دابا كما كتشوفوا الخيط كما هكا، كتقبطوا هادي بهاد اليد وكتلويو 1 2 3. انا دابا هادي في هاد الخدمة هادي كندير 2، كندير 3، ولكن كاينه بياسه اخرى كنديرو غير وحده او كنديرو 3. كنوليو نضربوها في ديك الغرزانيت، كنشدو بهاد اليد هادي، كنشدو هذا، وهنايا من اليدين هاد الشمال من تحت المرمى هكا كنجرو الخيط. وكيتزعزع التليفون. هانتوما شوفوا كيفاش جات بحال هكا، راه جات شوية مرخوفه. المهم هانتوما غنعاود معاكم اخرى. عاوتاني غادي ندير 1 2 3 وكنضربها فيها نيت الغرزه، كنردها فيها. كنبقاو شادين هاد الخيط ضروري كيبقى مشدود هكا، وهادي عاد كنجرو ليبره هكا، عاد كتجري هاد ليبره هادي. شتي ال voile كيبدا يتشاكك. هانتوما هاد الثانية درتها، انا نزيد اخرى معاكم. 1 2 3. المهم كاين اللي كيدير فيها غير لويه وحده، كاين اللي كيديروا 2 لويات. المهم هذه بغيتها شوية تبان، داكشي علاش درت فيها 3. هذه هي اللي كيقولوا لها العقدة الفرنسية. شوفوا المهم شوفوا انا غادي نكمل معكم هادشي كامل، نكمل هادشي كامل وان شاء الله غادي نزول حتى ال voile. انا نوريكم الطريقة ديال تزوال ال voile. غادي نبدا من هنا. المهم ها نتوما قطعت ال voile، قطعت ال voile بالمقص، قطعته هكا من هنا هكا بحال هكا. المهم كيتقطع هكا، كيزول كيتقطع وصافي. وكتجيبوا هاد اللقاط هذا، هاد النتاف، وصافي كنبقاو نزولو بحال هكا. ها نتوما راه ساهل، ها نتوما راه كيزول بسهولة، surtout الخدمة الا كانت زوينة راه كيزول بسهولة. صافي كنبقى مستمرة عليه هكا حتى كنزولو هاد ال voile كامل هكذا. هانتوما كيتجر بسهولة، ها حيت الخدمة زوينة. هانتوما شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. راه قبيلة فاش خدمت معاكم راه غير كنت مأدبة، ما كنلقاش كيفاش نجلس، او مثلا نكون جالسة مريحه في كيفاش كنخدم ويجي شي حد هكا يصورني، راه غادي تبان الخدمة زوينة. هانتوما شوفوا ها الخدمة ما كتخسر، ما حتى شي حاجة ما كتخسر. المهم انا غنستمر عليه هكا بالتزوال. نستمر عليه هكا بالتزوال، وغادي نبارطاجي ان شاء الله معكم الجلابه الشكل النهائي كيفاش جات ان شاء الله. المهم خليكم معايا، ضروري غادي نوريكم كيفاش غادي تجي الجلابه.